اخيرا سامسونج اعلنت عن شاشات التلفزيون الجديده بتاعتها في معرض CES 2025 للتكنولوجي، واللي كان فيها مفاجآت كتير هعرفكم عليها كلها دلوقتي. بس حابب في البدايه ان انا بسرعه كده اعتذر لكم ان انا بقالي فتره بعمل الفيديوز بتاعتي بره الاستوديو، وبيبقى دايما في اماكن خارجيه والصوت حواليا دوشه ومش احسن حاجه. ولكن السبب في كده ان انا حاليا نقلت اقامتي من مصر للامارات، ولسه بجهز هنا لاستوديو جديد علشان اكمل فيه شغل القناه. وشايف ان دي هتكون طريقه يعني اسرع او افضل في ان انا اقول لكم فيها المعلومات اللي انتم مستنيينها مني، بدل ما اوقف شغل في القناه خالص او ان انا اقفل القناه تماما. فمحتاج تشجيعكم بقى يا جماعه الفتره دي، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تدوسوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه عشان توصل لكم كل الفيديوهات الجديده. وبدون ما اطول عليكم يلا بينا نبدا. وهبتدي بشاشة سامسونج QD OLED بدقة ال 4K موديل ال S95F اللي هتكون بديل للموديل المشهور جدا بتاع السنة اللي فاتت ال S95D. وزي ما لاحظت معايا دلوقتي ان انت هتشوف حرف ال F في الموديلات الجديدة بتاعت شاشات سامسونج السنة دي بدل حرف ال D اللي كان موجود في الشاشات بتاعت السنة اللي فاتت. والسنة دي هيكون في 7 اختلافات مهمين ما بين موديل ال S95F وموديل ال S95D. أول حاجة موديل ال S95F هيجي بجيل جديد من بانل ال QD OLED أو بجيل متطور من بانل ال QD OLED عن السنة اللي فاتت. والجيل الجديد من البانل ده طبعا هيكون السطوع بتاع الاضاءه بتاعه اعلى من السنه اللي فاتت. يعني السنه اللي فاتت موديل الاس 95 دي كان اقصى شده لسطوع الاضاءه فيه بيوصل لحوالي 1650 نتس عند مساحه الشباك ال 10% او ال 10% ويندو. فالسنه دي الاس 95 اف مفترض ان البيك برايتنس بتاعها يوصل لحوالي 2000 نتس، وده طبعا مع المحتوى الاتش دي ار. بالاضافه لكده كمان فالسطوع بتاع الاضاءه السنه دي هيكون ازيد على مساحه الشاشه كلها، لان السنه اللي فاتت موديل الاس 95 دي كان اقصى شده لسطوع الاضاءه ليه على مساحه الشاشه كلها 290 نتس، ولكن السنه دي مفترض ان السطوع بتاع الاضاءه ده يوصل لحوالي 390 نتس مع المحتوى الاس دي ار. وطبعا دي هتكون تطورات مهمه جدا على مستوى السطوع بتاع اضاءه الشاشه السنه دي، واللي هتساعد في ان المحتوى الاتش دي ار والاس دي ار تكون صورتهم واضحه اكتر بالاخص في الاماكن المضيئه قوي. وطبعا سامسونج قدرت ان هي تطور بانل الكيو دي اوليد السنه دي وتوصلها لسطوع الاضاءه ده عن طريق ان هي غيرت الخامات او المواد اللي بتستخدمها في طبقه الضوء الازرق الموجوده في بانل الكيو دي اوليد، واستخدمت السنه دي مواد فعاله اكتر او افيشنت اكتر، بحيث ان هي قدرت تطلع كميه اضاءه اعلى بنفس استخدام كميه الكهرباء او كميه الطاقه اللي كانت بتستخدمها السنه اللي فاتت. وان شاء الله اعمل لكم فيديوهات مفصله اكتر عن التكنولوجي دي اول ما تتوفر عنها معلومات اكتر من كده. كمان من الاختلافات المهمه جدا اللي هتكون موجوده في موديل الاس 95 اف السنه دي انه هيكون بيدعم معدل التحديث او ريفريش ريت 165 هرتز بدل ال 144 هرتز اللي كان موجود في موديل الاس 95 دي. فطبعا ده هيكون تطور مهم جدا السنه دي، ولكن الفكره ان التطور ده محدش هيستفيد منه قوي غير الناس اللي هتستخدم الشاشه دي كمونيتور للبي سي وتلعب جيمز من على البي سي على طول. طبعا لازم يكون عندك بي سي هاي اند فيه كارت شاشه قوي جدا عشان يقدر يوصل لمعدل الفريمات ال 165 هرتز مع دقه ال 4K. لكن لو هتبقى بتلعب جيمز عن طريق بلاي ستيشن 5 والاكس بوكس سيريس اكس فالنقطه دي مش هتفرق خالص معاك، لان زي ما انت عارف ان البلاي ستيشن 5 لسه اقصى سرعه للعب الجيمز عليه بدقه ال 4K هي ال 120 فريم بير سكند. بالاضافه لكده فموديل الاس 95 اف السنه دي هيجي بالجيل الثالث من معالج ال NQ4AI اللي كان موجود الجيل الثاني منه في موديل الاس 95 دي. والمعالج ده السنه دي هيكون بيستخدم 128 نيورال نتورك او خلايا عصبيه بدل 20 نيورال نتورك كانوا موجودين بس في موديل الاس 95 دي. فده طبعا هيكون تطور مهم جدا على مستوى معالجه الصوره. يعني هتلاقي ان الاي اي اب سكيلينج بقى احسن، وتكبير المحتوى لدقته اقل من 4K بقت صورتها انقى واوضح من السنه اللي فاتت. ده غير كمان ان موديل الاس 95 اف السنه دي هيجي بالجيل الثاني من طبقه الجلير فري او طبقه منع الانعكاس اللي كانت موجوده في موديل الاس 95 دي. ولكن التطور اللي حصل في طبقه منع الانعكاس دي السنه دي ان هم عالجوا فيها شويه المشاكل اللي كانت موجوده في موديل الاس 95 دي، زي ان هي كانت بتاثر شويه على التباين بتاع الصوره او بتاثر على الدرجات بتاعه اللون الاسود وبتخليها رايحه على رمادي شويه، بالاخص اذا كان في ضوء موجه على الشاشه بشكل مباشر. والنقطه دي انا كنت اتكلمت فيها في فيديو قبل كده هتلاقيها موجوده في القناه. واخر حاجه اقولها لك عن موديل الاس 95 اف انه هيكون السنه دي متوفر بمقاس جديد وهو مقاس ال 83 بوصه، ولكن للاسف ان المقاس ده مش هيجي ببانل الكيو دي اوليد ولكن هيجي ببانل دبليو اوليد عاديه. وفي الغالب المقاس ده هيكون بيستخدم دبليو اوليد بانل من LG، ولكن يعني لسه مش واضح بالظبط هل اذا كانت البانل دي اللي هتكون بتستخدم تكنولوجي المايكرو لينس اري بتاعت السنه اللي فاتت ولا التكنولوجي الجديده بتاعت LG اللي هتستخدمها في الشاشات الجديده بتاعتها السنه دي اللي اتكلمت عنها في الفيديو بتاع الشات LG. وان شاء الله اعمل لكم مراجعات للشات دي اول ما تبتدي تنزل السوق. وطبعا متوقع ان الشات دي تبتدي توصل للاسواق في الدول العربيه على شهر 6 او شهر 7، وفي اسواق الدول الاوروبيه بتبتدي تنزل على شهر 3 او شهر 4. كمان السنه دي هيكون عندنا موديلين تانيين من الشات الاوليد في سامسونج، هم موديل الاس 90 اف وموديل الاس 85 اف. الموديل بتاع الاس 90 اف بيكون اقل شويه من الاس 95 اف في المواصفات بتاعته بشكل عام، وبيكون السنه دي متوفر بمقاسات بتبتدي من ال 42 بوصه لحد ال 83 بوصه.
والموديل ده هيكون فيه لخبطه شويه في البانلز بتاعته، لانه هيكون ميكس ما بين البانلز بتاعه الدبليو اوليد وما بين البانلز بتاعه الكيو دي اوليد على حسب المقاسات بتاعه الشاشه. وفي الغالب يعني ان هيكون المقاس بتاع ال 55 وال 65 وال 77 بوصه هم اللي بيجوا ببانل الكيو دي اوليد، ومقاس ال 42 وال 48 وال 83 بوصه بيجوا ببانل دبليو اوليد. بالاضافه لكده في موديل الاس 90 اف هيجي بنفس المعالج الموجود في موديل الاس 95 اف اللي هو المعالج ال NQ4AI Gen 3، ولكن الموديل ده هيجي بالطبقه بتاعه الجلوسي او الطبقه بتاعه الشاشه اللي بتلمع، مش هيجي بالطبقه بتاعه منع الانعكاس الموجوده في موديل الاس 95 اف. ده غير كمان ان الموديل ده هيكون بمعدل تحديث او ريفرش ريت 144 هرتز مش 165 هرتز زي موديل الاس 95 اف. اما بالنسبه لموديل الاس 85 اف فالموديل ده هيجي بمقاسات بتبتدي من ال 55 بوصه لحد ال 83 بوصه، وكل المقاسات هنا هتكون دبليو اوليد، مفيش اي مقاس هنا هيكون كيو دي اوليد. وكمان الشاشه دي هتكون بمعدل تحديث 120 هرتز مش 144 هرتز زي الاس 90 اف. وبالنسبه للمعالج فالشاشه دي هتيجي بالمعالج ال NQ4AI Gen 2 بتاع السنه اللي فاتت، فالشاشه دي هتكون اقل شاشه في الشاشات بتاعت سامسونج الاوليد على مستوى المواصفات بتاعتها بشكل عام، وبالتالي هتكون الارخص سعرا السنه دي. ومن اهم الاختلافات برضو ما بين الثلاث موديلات السنه دي ان موديل الاس 95 اف هو بس اللي هيكون بيجي بالوان كونكت بوكس، لكن بالنسبه لموديل الاس 90 اف والاس 85 اف فهيجوا زي شاشه عاديه بتكون الوصلات فيها في ظهر الشاشه. اما بالنسبه لشاشات سامسونج الميني ليد فهيكون عندنا السنه دي موديلات بدقه ال 8K وموديلات بدقه ال 4K. الموديلات اللي بدقه 8K هيكون فيها موديلين هما الكيو ان 990 اف والموديل الثاني هو الكيو ان 900 اف، والموديلين دول السنه دي هيكونوا بيدعموا نفس المعالج اللي هو ال NQ4AI Gen 3، وكمان الموديلين دول هيجوا بالطبقه بتاعه منع الانعكاس الموجوده في موديل الاس 95 دي، وده جديد السنه دي ان احنا نشوف طبقه منع الانعكاس في الشاشات الميني ليد. ولكن اهم اختلاف ما بين الموديلين دول السنه دي ان موديل الكيو ان 990 اف هيجي بالوايرلس وان كونكت بوكس اللي هو بيدعم توصيل الشاشه بدون اسلاك، يعني بتوصل كل التوصيلات بتاعتك على الوان كونكت بوكس، والوان كونكت بوكس ده بيرسل الصوره دي للشاشه عن طريق الشبكه بتاعه الواي فاي الخاصه بيه زي ما شفنا في الشاشات بتاعه LG اللي بتستخدم الزيرو كونكت بوكس. ولكن موديل الكيو ان 900 اف هيجي بدون الوايرلس كونكت بوكس ده، وهيبقى التوصيلات بتاعته زي اي شاشه من ظهر الشاشه. ده غير طبعا الاختلافات اللي هتكون على مستوى جوده الصوت وقوه الاضاءه اللي هتكون افضل في موديل الكيو ان 990 اف. ولكن بشكل عام اهم حاجه هتبقى بتميز الموديلين دول السنه دي هي الخاصيه بتاعه الاي اي اب سكيلينج برو اللي بتكبر المحتوى لدقه ال 8K. وزي ما انت شايف كده ان هم كانوا حاطين في المعرض شاشتين جنب بعض، واحده شغاله بالخاصيه بتاعه الاي اي اب سكيلينج برو وواحده شغاله بدون الخاصيه دي، فهتشوف ان الفرق واضح في جوده الصوره في تكبير المحتوى اللي دقته اقل من 8K في الخاصيه بتاعه الاي اي اب سكيلينج برو. اما بالنسبه للشاشات الميني ليد بدقه ال 4K فهيكون عندنا السنه دي ثلاث موديلات، هم موديل الكيو ان 90 اف وموديل ال 80 اف وال 70 اف. الموديل بتاع الكيو ان 90 اف ده هيكون اعلى موديل فيهم على مستوى المواصفات، لان الموديل ده هيجي برده بالطبقه بتاعه منع الانعكاس الموجوده في موديل الاس 95 اف. بالاضافه لكده كمان فالموديل ده هيكون بيدعم الريفرش ريت او معدل التحديث ال 165 هرتز، وهيجي باحدث معالج من معالجات سامسونج اللي هو ال NQ4AI Gen 3. والجديد كمان في موديل الكيو ان 90 اف السنه دي انه هيكون متوفر بمقاس كبير جدا وهو مقاس ال 115 بوصه، ودي يمكن اول مره نشوف مقاس 115 بوصه في الشاشات ال LCD بتاعت سامسونج. وسامسونج هتبقى بتستخدم السنه دي في مقاس ال 115 بوصه ده نفس البانل بتاعت TCL او بتشتري البانل بتاعت TCL، ولكن الحرب هنا ما بين TCL وسامسونج بتكون في معالجه الصوره زي ما قلت في فيديوهات كتير قبل كده، ان يعني بتلاقي ان الشركات كلها بتستخدم بانلز من بعض وبتشتري بانلز من بعض، ولكن المنافسه هنا بتكون في البروسيسور نفسه بتاع الشاشه او في المعالج بتاع الشاشه اللي في الغالب دايما بيكون في شاشات سامسونج اقوى من TCL. ولكن بالنسبه لموديل الكيو ان 80 اف فالموديل ده هيجي بالشاشه الجلوسي العاديه او الشاشه اللي بتلمع، مش هيكون فيه الطبقه بتاعت منع الانعكاس، وكمان هيكون بمعدل التحديث او ريفرش ريت 144 هرتز مش 165 هرتز. كمان هيكون في تطور مهم جدا السنه دي في شاشه سامسونج ده فريم، الشاشه المعروفه بتاعت سامسونج اللي بتكون على شكل البرواز اللي متعلق على الحائط. الشاشه دي السنه دي هتيجي بتكنولوجيا الاضاءه الخلفيه الميني ليد، ولكن مش هتيجي بالميني ليد الكامل اللي بيكون يعني منتشر في ظهر الشاشه كله زي ما احنا متعودين، ولكن السنه دي هيكون الميني ليد في الحواف فقط، يعني هتكون الشاشه دي ايدج ليت او اضاءتها من الحواف، ولكن الاضاءه دي هتكون اضاءه ميني ليد. بالاضافه لكده كمان فالشاشه دي السنه دي هتيجي بالوايرلس كونكت بوكس، فهتقدر انك تستخدم الشاشه دي السنه دي بدون البوكس ده خالص اذا كان كل استخدامك للشاشه هيبقى عن طريق التطبيقات او منصات الاستريمنج اللي بتكون موجوده على الشاشه زي نتفليكس وبرايم فيديو والكلام ده. ولكن اذا كنت حابب انك توصل الاجهزه بتاعتك زي البلاي ستيشن 5 او الاكس بوكس، او حابب انك مثلا تتفرج على قنوات التلفزيون العاديه او قنوات الريسيفر،
فهتقدر انك توصل كل الاجهزه دي على الوايرلس كونكت بوكس وتحط الصندوق ده في اي مكان عندك في البيت، ويبقى الصندوق ده بيبعت الاشاره بتاعته للشاشه وبيشغل الشاشه عن طريق الواي فاي. واخر حاجه هكلمك عنها ومش عايز انساها، وهي الشاشات المايكرو ليد اللي هيكون فيها برضو تطور مهم جدا السنه دي، اللي بقوا بيستخدموا فيها الازاز بدل ما كانوا بيستخدموا البلاستيك في البانلز بتاعه الشاشه نفسها. فاستخدامهم للازاز السنه دي هيحسن من القوه بتاعه الاضاءه بتاعه الشاشه في الحواف بتاعه البلاطات بتاعتها، لانه زي ما انتم عارفين ان الشاشات المايكرو ليد بتكون بتتكون من بلاطات بتتجمع جنب بعض. فاستخدام الازاز السنه دي في البانلز هيقلل من فكره انك انت تشوف اي فرق ما بين البلاطات دي وبعضها، وده هيكون برضو من التطورات المهمه جدا في الشاشات المايكرو ليد السنه دي. وبس كده، ده كان ملخص سريع كده لكل التطورات المهمه اللي حصلت في الشاشات بتاعه سامسونج السنه دي في 2025. ما تنساش تشترك في القناه عشان توصلك كل الفيديوهات الجديده بتاعه مراجعات الشاشات دي اول ما تبتدي تنزل السوق ان شاء الله. دلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. ويا ريت في النهايه ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.